أعزائي عشاق الطيران، أهلا بكم على متن رحلة جوية. بعد الحرب العالمية الثانية نشبت الحرب الباردة بين الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة، وتسبب هذا الصراع البارد في تقدم صناعي كبير لإثبات من الأقوى، فبدأ سباق من يصل للقمر أولاً. ومن يصنع أقوى قنبلة نووية. وقبل ذلك في مايو من عام 60 تحديدا تم إسقاط طائرة لوكهيد يو2 الأمريكية من قبل الروس، وادعت حينها الحكومة الأمريكية أنها كانت مجرد طائرة مختصة لدراسة الأجواء ظلت طريقها. لكن قصة الحكومة الأمريكية فندت عندما أظهر الاتحاد السوفيتي صورا لحطام الطائرة وهي مزودة بمعدات مراقبة. هذه الحادثة زادت تداعيات الحرب الباردة، وكانت سببا لولادة طائرة استطلاعية سابقة لعهدها تدعى SR-71 بلاكبيرد. يتم اكتشاف الطائرات الاستطلاعية عن طريق الرادار، والذي يستخدم موجات الراديو ليكشف الأجسام الغير مرئية. فتنطلق هذه الموجات الكهرومغناطيسية من جهاز الإرسال حتى ترتطم بجسم ما، فتنعكس وتعود إلى جهاز الاستقبال كاشفة موقع الطائرة. وحتى تنجو الطائرات من مصيدة الرادار يجب أن يكون مقطعها العرضي صغير جدا، فمثلا المقطع العرضي لطائرة مدنية يصل إلى 100 متر مربع مقارنة مع 10 متر مربع فقط للSR-71. وأحد أبرز العوامل المساعدة لتقليل المقطع العرضي للطائرات هو الطلاء، فطائرنا الأسود الذي له من اسمه نصيب تم طلاؤه بمادة الفرايت السوداء التي تمتص جزيئاتها موجات الرادار عندما ترتطم بها بدلا من عكسها، فتقوم هذه الجزيئات بذبذبة موجات الرادار مشتتة الطاقة الكهرومغناطيسية إلى حرارة. هذا إذا افترضنا أن قوة الرادار كانت كافية للوصول إلى الSR-71 التي تحلق على ارتفاع يفوق 85 ألف قدم، والتي تعتبر أعلى طائرة استطلاعية وصلت لهذا الارتفاع المذهل. ولك أن تتخيل يا صاحبي بأن هذا الارتفاع عالي جدا لدرجة أن قائد الSR-71 الطيار باز كاربنتر استطاع رؤية تقوس الأرض. الSR-71 ليست قادرة على التحليق عاليا فقط، بل أنها أسرع طائرة صنعها الإنسان على الإطلاق، فهي قادرة على الوصول إلى فوق 3500 كيلومتر بالساعة، يعني فوق 3 أضعاف سرعة الصوت. يعود الفضل إلى تصميم محركها المبهر، فمحرك طائرنا الأسود ببساطة يتكون من 3 أجزاء رئيسية: الكمبرسور، غرفة الاحتراق، والتوربين. فعند دخول الهواء تقوم عجلة الكمبرسور بضغطه بشفراتها، وبعد ذلك يحقن الوقود فيختلط مع الهواء ويتم إشعاله في غرفة الاحتراق، فتندفع الغازات الناتجة من الاحتراق بسرعة عالية جدا لتدير عجلة التوربين التي بدورها ستدير عجلة الكمبرسور لتستمر بتغذية المحرك بالهواء المضغوط. هذه الغازات الناتجة من الاحتراق ستولد قوة معاكسة دافعة الطائرة للأمام، فلكل فعل ردة فعل، صح؟ وفي التطبيقات العسكرية كحال طائرنا الأسود يستخدم نظام يسمى الأفتر بيرنر، وهو ضخ الوقود في العادم لحرق ما تبقى من الأكسجين، والذي يزيد قوة الدفع بنسبة قد تصل إلى 50%. محرك الSR-71 يمتاز بوجود هذا الرأس الرمحي في مقدمته، والذي يقوم بتقليل سرعة الهواء الداخلة للمحرك إلى ما دون سرعة الصوت. إلى الآن يبدو التصميم كأي محرك تيربوجيت آخر، ها؟ طيب، حتى ترى الجمال الحق ويدركك زهد بكل جمال كان تمويها، خلونا نفصل شويتين.
تبلغ سرعة الصوت حوالي 1200 كيلومتر بالساعة، وعندما تتجاوز الطائرات هذه السرعة وتكسر حاجز الصوت تتولد موجات صادمة على جسمها مؤثرة عليها وعلى أداء المحرك. وعند هذه الظروف يدخل الهواء المحرك بسرعة تفوق سرعة الصوت، وهو ما لا تطيقه عجلة الكمبرسور، فيصبح وجودها في المحرك عائقا. فعندما تتجاوز الطائرة سرعة الصوت تبدأ الموجات الصادمة بالتكون عند مدخل المحرك، والتي تتغير فيها الصفات الفيزيائية للمائع بشكل لحظي، مسببة اهتزازات شنيعة للأجسام التي تتولد على سطحها. فتقوم مجاري الهواء هذه بخنق تدفق الهواء لتقليل سرعته، وكلما زادت سرعة الطائرة كلما زاد تكون الموجات الصادمة داخل المحرك، فيبدأ هذا الرأس الرمحي بالتراجع حتى يجعل الموجات الصادمة في المكان الأمثل لكي لا تؤثر على أداء المحرك. جمال تصميم هذا المحرك لا يكمن في هذا الرأس الرمحي، بل في هذه المواصير. فما يميز محرك الجي 58 عن أي محرك تيربوجيت آخر هو أنه عندما تسير الطائرة بضعفي سرعة الصوت تقوم هذه المواصير بتمرير الهواء بشكل مباشر إلى نظام الأفتر بيرنر، مما يجعل المحرك يعمل بمفهوم مختلف يطلق عليه الرام جيت، وهو التصميم الذي لا يحتاج إلى ضغط للهواء في مرحلة الكمبرسور، ويعمل بكفاءة عالية عند تدفقات الهواء التي تفوق سرعة الصوت. هذا التصميم جعل طائرتنا تحلق بسرعة تفوق 3 أضعاف سرعة الصوت بكل أريحية، جاعلة صواريخ وطائرات العدو لا تستطيع معها صبرا. فلم يتم إسقاط أي من هذه الطيور السوداء 32 طيلة فترة خدمتها. يتم تجهيز قائدو ال SR-71 وكأنهم ذاهبين إلى رحلة فضائية، فالطيار يحتاج للبس الزي الفضائي حتى يتحمل جسمه الضغوط العالية المسلطة عليه بسبب سرعة الطائرة المهولة. وعند هذه السرعات المجنونة ستتولد حرارة عالية نتيجة احتكاك الهواء بجسم طائرنا الأسود. ألا يجب أن تطلى بالأبيض كما اتفقنا سابقا؟ صحيح أن اللون الأبيض يعتبر لونا عاكسا للإشعاعات، لكن الأولوية لهذه الطائرة الاستطلاعية ألا تكتشف بالرادار، والألوان الداكنة في الواقع ليست مجرد ألوانا جيدة في امتصاص الإشعاعات فقط، فوفقا لقانون كيرشوف للإشعاع فإن الأجسام التي تمتص الإشعاعات بشكل جيد تعتبر أجساما مشعة بشكل جيد أيضا. فهذه الحرارة التي ستتولد في جسم طائرنا الأسود ستتشتت عن طريق الإشعاع. طائرة بمثل هذه المواصفات والقدرة العالية يجب أن تكون مصنوعة من مادة قوية وخفيفة بنفس الوقت، فكان التيتانيوم هو الخيار الأمثل آنذاك. فالإس آر 71 مصنوعة بأكثر من 90% من صفائح التيتانيوم المشكلة داخليا بشكل مموج، لأن عندما تصل الطائرة إلى السرعات العالية وتسخن مادة التيتانيوم تتمدد وتحكم هذه الصفائح إغلاق جسم الطائرة. وهذا التعمد بعدم تطابق صفائح جسم الطائرة بإحكام يسبب تسريب في خزان الوقود خصوصا قبل إقلاعها في المدرج، مما يضطرها إلى التزود بالوقود بعد الإقلاع وبعدما تصل إلى درجات الحرارة المطلوبة. كل ما رأيناه يا رفاق هو التقنية لطائرة صنعت قبل حوالي 60 سنة بتصميم هندسي سابق لعهده وبأدوات بدائية، وما زال يبهرنا إلى اليوم.
الجدير بالذكر أن لهذا الطائر الأسود خليفة يدعى ال SR-72 متوقع أن يحلق في قادم السنوات. فماذا عساك صانع أيها الإنسان بعد هذا التطور الكبير؟